السلام عليكم خوتي متابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. المكان اللي تنتواجدوا فيه تنديكلاريو حنا تنتواجدوا في الحد الكاموني، هو سيدي علال البحراوي، بتاريخ 29 شهر 3 2026. الناس ديال المناسبات كما قلت لكم، بغيتوا الحوليه المناسبات ديال السبوع، ديال الصدقه، ديال الفحوله، ديال النعجات، مرحبا بكم عند السي محسن اللي طال الغياب. غبت عليه، هو غاب علينا، واليوم حبابة وصحابه. ياك انا غبرت؟ اياه. لاباس عليك السي محسن؟ امور هانيه السي منصف؟ اصدقاء من متتبعين للقناه، وتبارك الله عليك، الله يسخر، الله يوفقك للخير. السي محسن، كي داير؟ الناس توحشوك وبغا يسولوك، توحش. الله يبارك فيك، الله يعطيك الخير اخويا محسن. محسن، عندك حواله المناسبات والفحوله؟ عندنا الحواله ديال المناسبات، الحواله المناسبات، اللي بغاو شي حاجة مرحبا. الله يعطيك الخير. ديال العيد راه عندنا كتاكل، مرحبا. الله يكبر، قريب غيجيو عندك الناس، غيجيو عندك العيد. 15 يوم يجي، اللي بغى يجي مرحبا. الله يعطيك الخير. كما قال لكم محسن، من هنا 15 يوم. غتبقى كاع خمسة باش ندير واحد كل. غتزيد شي شهر، يبقى العيد شي شهر، جيو رشموا سلعتكم. الله يسخر خويا محسن، الله يرحم لك الوالدين. شحال ساوي هذا الثمن اللي عاطيك السوق؟ 126. السلف. يلا جاب 40. راك متيق اه. انت شوف. اثنين جوج الناس، هيا يلا جاب ثلاثة 30، يلا جايب رباعي رباعي. حيت كنشوف كرون كبار تيقول جامد الولاد ديالهم. الله يسخر محسن، راه خلي لي، رجع لي الله، رجع بشويه. هذا رباعي اخوتي العزاز، الله يسخر، 6300. واخا واخا. ها لا معطيه هاكا. الله يحفظك، الله يعطيك. هذا الشيء اللي كاين السي منصف، والله يسخر. تبارك الله، هذا عاطين فيه 6000 درهم. غنجيبوا الحوال 6000 درهم، 4000 درهم، 70، 60، والله يسخر. لا لا لا، وقفه كاينه. الله يسخر، الله يجيب التيسير. امر. 7000 درهم اخي. المعطاش عاطينك، صافي غنمشيو حنا على المعطى، نتوما باقي انسان. 5500. هاكاك، عطيني الناس 5500، 110. كاين هذا، ها هو اثنين، انا كيطلع الرباعي يا اخي. سير. الله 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 الله. لا مع الوقت توحشك، خير ورباح. الله يكبر بك السي محسن. هذا 6500 اخي. 6500 موسي. ثمن مناسب اخي. ان شاء الله يكون خير. كلشي غادي يعيش، ثمن مناسب. ان شاء الله كله يمشي على قد جهده. 56. كاينه 56، كاينه 60، غندور عندهم، غنمشي عندهم. 56، 60، 70، راس السوق في المرقيه 86، 90. راس السوق في المرقيه ما يعيطش اخي يوسف، هذا ما يعيط. يعيد ان شاء الله. شنو؟ يعيد. تبارك الله ناضي. الله يعطيك الخير. شحال محسن بحال ما هذا؟ هذا كيبيعوا 62، 60، 56، 58. 56، 2800، 2900 حتى 3000 درهم ولتحت. الله يسخر. اعطينا الرقم ديالك. ماشي ديالي، غير ديال مواليها. ديال الاصدقاء. لا لا، بن عيسى، غنمشي عنده، غنمشي عنده. 65 اللي عاطين فيها. 2000، 3250 درهم. غنمشيو عنده السي بن عيسى، غنمشيو عنده هو وخوه، غنمشيو عنده الناس السهول. سير، الله يسخر لك السي بن عيسى. ياك مبروك لك اخويا، مبروك. ها ها، بصحتك وراحتك. ها هو واحد المشاهد هو العيد. الله يسخر، الله يوفقهم الخير ان شاء الله، يكون خير وتيسير. كيقول الثمن غادي تكون غالي، لكن الثمن غالي. الحمد لله. الثمن غادي زوين. غادي زوين ان شاء الله، والحمد لله. هذا راه واكله في كلشي. الله يسخر اخويا محسن، اعطينا الرقم ديالك الله يحفظك. 06 49 ديال المرتاد. 06. 49. 06 49. 59. 59. 28. 28. 85. 85 ديال ولدي عثمان، 06 71 66 03 58. تسلمي على عثمان مزيان، تحية لي كبيرة كبيره، والله يوفقك، الله يوفقك للخير. قاد تبارك الله، طاره وطوناش، تبارك الله تبارك الله. فيها خدام بغا الغنم خدام. الله يوفقك للخير وتبارك الله عليك. منصف، راه الرقم عطاه لي الوالد. هذا عطى فيه. قول لي يا سي حسين، الحباب ديالك والناس ديالك والمتابعين تيشوفوك، اش تقول لهم؟ كلهم مرحبا بهم، مرحبا، وكنسلموا على كل شيء. وسلم لي على الغالي، وسلم لي على الغالي. وحبيبنا وميت. وسلم لي على الناس ديال اللي تتمشي عندهم. مرحبا. تبارك الله عليكم. بدر بدر. السي بدر. الحبيب وكل الدراري ديالنا وخوتنا وحبابنا وصحابنا. شكرا السي محسن، تحية لك كبيرة كبيره، وبغينا لك الصحيحة والسلامة باش تهلا في الناس. تبارك الله تبارك، كاينه الجوده. هذا غريب ثاني هذا، تبارك. هو مليح. مليح. فهمتي، هذا راه فلان فروق انا خويا. اي هذا ديال الغنم، اللي بغى الغنم هو هذا، تبارك الله. لا لا لا، الجودة الجوده. اللي عنده شي نعجات بغى يتهلا فيهم مرحبا، اللي عنده شي نعجات بغى يتهلا فيهم، تبارك الله. الله يسخر. خير، 7000 درهم، الله يربحك. يلا 7000 درهم ومازال يضعف شويه، مازال ينقص. سي محسن، السنة محسن داير رباعي. محسن شكرا. منصف، الله يكبر بك، تهلا في الناس. ما صورتيش مع ولد عمي. ولد عمك مرحبا به، مرحبا. الله الله، صديق ديالنا. تحية بنس، تحية لهم كبيره، تحية الناس الغرب عزاز والناس ياك. وبعد اللي حولي وما كيعرفني انا ما كنعرفو. والحال الناس بالناس والناس بالله. تبارك الله، شكرا. شاري عنده داك السيد، البيع والشراء تيبقى بالرضا ديال الطرفين، بين الشد والرد، والله يسخر لكل واحد. تبارك الله عليك. السي حسن عزيز، كي داير العائله؟ امور هانيه؟ كي داير الامور؟ الله يكبر بك، بخير. غنشوفوا ثاني البرقيه، البرقيه تا وفين فين احمد؟ فين خوادري؟ الله، انا هنا معاك. كما تشوفوا احمد راه هو عنده الكسابيه، او غنمشيو نهضروا معاه. تبارك الله، هو الاخ ديالو سميتو عزوز. والسي عزوز، والله يسخر. واش هاد الخيرات هذا؟ هذيك السابيه، اللي بغاها جملة مرحبا، اللي بغى يخليها للعيد مربع دخل 1000 درهم. شحال عطاك السي عزوز؟ ها 71، 3550 درهم جمله. شحال من راس؟ 35. وقول لي احمد، راه هضر معايا، هضرت معاه نهار الخميس، قال لك اللي بغى ياخذ من عندكم حتى تخلي للعيد. مازال شوية نتوما، نهار تبغي علموني. لا غتحسب عليها، ما خلت تاكلش. ساكن ياك. مسكين شو مقاد. واخا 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 واخا. ايها ما قادرش. كاين الناس اللي تتقدر، كاين الناس اللي يمكن اعطينا الرقم ديالك: 06 72 98 23 4. فين غيجيو عندك؟ السول. واللي بغى السبوع مناسبات مرحبا، كاين في كل. تبارك الله تبارك الله، الله يوفقكم للخير، والتحيه لكم كبيره. الدور ديالي هو تنوصل المعلومه، والاثمنه تبقى بالرضا ديال الطرفين. هذه على حسابك، نشوفوها نشوفوها. حنا كنا غاديين ديال الكسيبه، راه درنا. شحال عطاوك عزوز فيه؟ 70000، 3500، 70000. الله يسخر، الله يجيب تيسير ومرحبا. ارند هذا شد لي هذوك الغلاط. اياه مناسبات الفحوله. كنبيعوا الصفور. اعطينا الثمن الحقيقي، الله يرحم ليكم الوالد. سير زيد احمد زيد. هذا 110. بلاتي، احتراماتي. كما تتشوفوا، الله يسخر، الله يجيب تيسير. اجل في السن اثنين جوج سنات، زيد شوية لهذا الشيء. قلتي شحال؟ ولا 110 وثلاثة هما فوطه ولا 92 جملة. 92 جمله. هكاك اخويا، ثلاثة ب 92، اربعه، وانا معك. واخ صافي، 4000، 92 عطاو جمله، 4600 ثلاثه. ها هما، هذاك فيه شي حبوبه هنا عاديه. انا ما كنبيعوش العيب، العيب ما نبيعوش. وتديكلاريو باش ما كان، الله يسخر. الا كان فيه défaut تنبيعو. يلا اعطيني، وريني ديك البرقيه الموينه ديال السبوع. كاين. كاين، سير، غيمشي معايا احمد. سير احمد، سير سير سير. لا عندي، انا رجع عندك. يلا زيد شوية لهيا. هادو تباعوا دوك الجوج ياك؟ هما اللي خداهم هذاك السيد 130، 65، 65. هذا خويا احمد، شحال عاطين كتابته؟ الله يرحمه، 64. هذا الشيء اللي كاين. 64000، 3200 درهم. وهذا سيدي احمد راه صغير شويه. هذا صغير. شحال ثمنه؟ هذا 56. 56، 2800. ولكن احنا نساوموا احنا. الرقم عقل عليه، قول. 06 76 04 15 88. شكرا لك وتبارك الله عليك. الى عيطوا لك شي ناس ريقل معاهم. اللي خاصاتو شي حاجه مرحبا. تبارك الله. التربيه راه ولاك الدري خويا. لا وراني، تبارك الله عليكم، الله يسخر لكم. ومازال ان شاء الله كنتهلاو، فهمتي؟ يكون خير، الله يكبر بك. شكرا لك اخويا وتبارك الله. نمشيو اتجاه اخويا، نزيدوا مع السي رشيد، الله يسخر، الله يجيب التيسير، وتبارك الله. ومعنا السي حموده راه في المساعده، والله يحفظ. السي رشيد تبارك الله عليك، اجيو اثنين ولا سنان الحليب؟ متيق اثنين، اثنين، جوج سنات. بالنسبه اللي عنده شي مناسبه، راه رشيد خونا وتحيه ليه كبيره كبيره. شحال عطاوك الثابته؟ 110، 5500 السردي. الله يسخر، الله يجيب تيسير. عطينا شي حاجه اخرى نشوفوها على حساب الجيب ديال الناس. هاكا زيد زيد البرقي، زيد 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 رشيد، زيد زيد شويه قدام. شحال اخويا رشيد هذا عطاو؟ ها 3800، 76. الله يسخر. زيد السي رشيد. حموده كي داير؟ بخير وعلى خير، امور هانيه، الله يسخر. نشوفوا هذا. هذا تا هو بحال نفس الثمن مع شحال؟ 76، 3800. وهذا اللي عند هذا شحال؟ ماشي غيقول السومه. حيد، شحال عاطينك؟ 94. هاكاك باش نقربوا الصوره. الله يسخر، الله يجيب تيسير. دابا غتوريني الاخرين. يلا الدراوش، هاكاك السي رشيد. هذا 66. 66، 3300. المارينوس كروازي، هادو ثلاثة ثلاثة هادو ياك. شحال؟ 3300 درهم. ها بشوية عليك رشيد وعطينا الثمن اللي ثابتة. 66، هادو ثلاثة. شوف رشيد، عطيني الرقم ديالك يبقى عندنا احتياط. 06 10 16 71 13. فين غيجيو عندك؟ الكاموني سيدي علال البحراوي. الله يسخر اخويا، تبارك الله عليك. خوتي الله يجعل شي بركه، صورنا ديال الاسبوع ديال المناسبات، الفحوله ديال الغنم، والله يوفقكم للخير. تبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف بزاف، وبارطاجيو هذا الفيديو اوسع نطاق باش تعمل الفائده. وريتو لي محمود. خوتي المتابعين، الله يجعل شي بركه، نكتفيو بهذا القدر. السوق زوين، سوق الحد الكابوني، اللي بغيتي تجي عليه تلقاه. قال لي السومه ديالو صافي. تبارك الله عليك اخويا حموده، شكرا، الله يكبر بك، الله يكبر بك اخويا حموده. امور هانيه، الله يسخر. السوق زين، اللي جيتي عليه تقضي الغرض. بغيتي السردي، بغيتي البرقي، بغيتي الكروازي، اللي بغيتي. خروفه خروف، ها القهوه ليا مع راسك. خوتي مع من مدينه مع من غنختموا؟ مع السي محسن، والله يسخر. ياك سي محسن، هذا الخاتمه. غيعيط لك واحد السيد انت ما تتعرفوش، انا ما تنعرفوش، يعرفوا الله. دير ثمن، شحال عاطينك فيه؟ 5400. ان شاء الله غيصادقك ويزيد شويه ويقضي معاك الغرض. 5400 درهم. ها لا لا، راك متيق متيق متيق، تبارك الله. قال لك محسن يسي هذاك. الناس احتراماتي للجميع، ارى احتراما العائله، احترامات العنصر النسوي، تحيه للمتابعين والمتابعات والله يسخر. اللي بغى شي واحد في العيد والعواسر، اللي عنده 40 عيد، اللي عنده 50 عيد، اللي عنده 60. يكون خير، كله غيمشي على قدر ياك، الخير موجود. الخير موجود. الله يرحم لك الوالد على هذه الكلمه. الخير موجود. الحمد لله. هما الناس كيشوفوا هذيك الغنم ديال لانو كي كتكون مطبوعه، كيقولوا لك الثمن كاين مليون مليون، هذه ديال الغنم. ديال لانوك. ديال الغنم. ديال الغنم. ماشي عندنا هنا، انا ما لاحقش عندنا 160 الف فلا. انا نقول لك ما كدور عندنا هنا 160 فلا. الله يسخر لك اخويا محسن. بالنسبه للغنم اللي تيسمعوا الغلا حاولي غاولي ديال لانوك تيعصلوا منه. هذيك مطبوعه كيتسولوا ديال الغنم. اييه. كنهضر معاك هضره ديال الغنم. الله يحفظك اخويا محسن على الكلام الطيب، شكرا لك. هذا يوسف. هذا كون كان مطبوع تباع بمليون مليون. وكان مطبوع، وكان عنده العين، عنده الكمامه، ما عندوش العين، الصباط كاين، وكان طبع. لا 64 حتى هذيك الحوالي ديال مليون مليون و40 مليون 20. ديالنا الغنم، الله يحفظك. راه الناس عارفه، كاين اللي ما عرفش، حنا عرفناه. كيتخلعوا كيقولوا. لا. هذيك التوسط ديال ديك المصيبه ديال ديك. خليها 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 خلي بلا ما نذكروا اسم شي واحد. خويا محسن، لا لا، كلشي ديالنا، المواصلات، السوشيال ميديا، الجميع. والله يهدي ما خلق، والله يصاوب، والله يعطينا شي عام زين وعاشر مالك. وتحية لكم كبيرة كبيرة خوتي، نشوفكم ساعة خير. عاونونا بال partage باذن الله، ال partage معلومه. ها انا درت الانطلاقة من نهار الخميس خوتي، تبارك الله عليكم، تحية لكم، نشوفكم ساعة خير. 6500 درهم. 6500 درهم. حيد 500. 6500. شكرا لكم. عقلوا معايا على هذا اللي عنده شي، تبارك الله الجميع. عام وخير. شكرا لكم، نشوفكم ساعة الخير الى فيديو قادم. شي حاجه، مرحبا بي والف مرحبا. انا راه كنتواجدوا في السياق دا سبيطار مولاي عبد الله الجديد. شكرا لك، تبارك الله عليكم، نشوفكم ساعة الخير الى فيديو قادم. مرحبا خير.